من حصتنا اليوم، الحصة الخاصة بمئوية النادي الإفريقي. أكيد كانت حلقة خاصة اليوم، معنا كان بوبكر الزيتوني، كمال بن خليل، علي علولو، فوزي رويسي، مجموعة من ملاعب المسؤولين وملاعبية سابقين في النادي الافريقي. ايضا الكلمة للجمهور، الجمهور اللي اثبت خاصة في اللطخه الاخيرة وديما حقيقة يثبت انه اهم عنصر في النادي الافريقي، لا الملاعبيه لا مسؤولية لا حتى شيء، جمهور النادي الافريقي هو الكلمة ليه دائما وابدا. معنا واحد من الاحباء هذم في فرنسا، عمر الصفاقسي من كذلك mouvement socios النادي الافريقي، واحد من الاحباء المعروفين على النادي باب جديد. عمر، اهلا بك. مرحبا بخويا، مرحبا بكم، مرحبا بالساده المستمعين، مرحبا بالناس الكل ومرحبا بجمهور ال club واي جمهور في تونس. شنو هي الامور خويا، لاباس؟ الامور مريقله، عملنا 100 عام ديما فرحانين باذن الله، ماناش نخلطوا على 200 اما قلوبنا وروحنا والفوق ولوطا رانا معاه. حفلتوها انتم في فرنسا، ظهر لي باريس ظهر شعلت. اي، عملنا 2 jours، ال mouvement socios خذاو بلاصة stratégique sur Paris، فيها reflet نتاع ال lumière نتاع ال tour Eiffel ورانا فوق 250 كعبه flammes شعلت. من غدويك عاودوا عملوا حكاية اخرى على ال reflet نتاع الماء في عسان. ça va، ماهيش باش تنحي الوجيعه نتاع الفيديوهات اللي نراو فيهم. انا واحد من الناس ما عادش نجم، ما عادش نحب ندخل l'accueil جمله، ما عملنا على قد الجهيد باش نجموا ننساو شنو توريو فينا غادي، خاطر تونس اللي صار البارح في تونس حاجة باش يشهدها التاريخ. عمر، نعرفك فنان خويا انت، شنو تنجم تقول على النادي الافريقي، على 100 سنة نتاع النادي الافريقي عمر؟ نقول عندي حاجة نحضر فيها، فما حاجة تعرفها عطيتها لك كالنهار كان حكينا فيها، هذيك اغنية كتبت وتلحنت، لحنتها وكتبتها ال Club Africain عمناول، فيها كلام يقول، mais عندي حاجة نحضر فيها ان شاء الله باش نعطيكم منها scoop avant-goût يعني. اعطينا الزوز خويا، القديمة والجديد، كرشي كبيرة يعني نطمع شوي. القديمة شنو نقول فيها؟ نقول هزتنا الغربة رجال كبار مع صغار، يا الافريقي قل لي شنيا اللي صار، شراو باعوك خليت الدموع حيار، لمتنا بلاد الناس وما عنا خيار، اسمك محفور في قلبي يا الغالي يعلم ربي، قلبي فيه واش مخبي واش باش ندير، شعل flamme وجيب البندير، اضرب الطنبور خلي العديانة تحير، نموت ونفنى فيها فنيت حياتي عليها، يا ولمي ما نسميها يا الشي ما يدوم، يا الافريقي الكبير يتيح ويقوم، عايش الغربة ومنك محروم، انت امي وبويا انت عشيري وخويا، نضرب عليك عدويا وكله يهون، انت ربيت وانت اللي تصون، وين وصلت؟ انت ربيت وانت اللي تصون، وين وصلت؟ والله ما لقيتش الكلام، نموت ونبه. ميسالش خويا، خذ راحتك في عقلك. انت ربيت وانت تصون، بغرامي بيك وليت ممحون، صغري معك عديت وولدي عليك وصيت، وعمري بيك مليت وتربينا رجال، الغرام بيك ولا لنا هبال، نقول لك ma chérie نقول لك ma belle، لمتنا بلاد الناس لمتنا بلاد الناس ونقعد في دار. هذايا في القديم، وفي جديد فما حكاية طقطوقه باش نعمل لك سلام انت عشيري. اعطينا l'avant-goût ميسالش. نعطيك حاجة avant-goût تكون عندك انت الاولاني. Socios تحضر في حاجة فيها مونتاج مزيان على الاخر وحاجه باش تقرقع الدنيا. نقول باش نعطيك scoop صغير، نقول الافريقي منامه حكوا لنا عليها الاجداد، نحكي على جمعية، نحكي على بلاد، نحكي على حلمه في روح عباد، نحكي على امي لحياتي بها زهاد. هذايا في الكوبلي الاول وباش ننقز بيك تو. نقولوا اسالوا الزمنية والناس المستوره اللي تعرف البلاد والزناقي دوره دوره، فتله الاجداد وين محفورة، بسيدي منصور تخلقت الكورة. ولازم نحكي على داري، على الحجامين وزنقه الطياري، ما تقارنش كارك بكاري، المطوي وطواتي العبدلي البياري. يا الافريقي يا مامو عيني، من السراجين النهج التبيني، من باب منار على حبك يزيني، عطوقه غميز الشبلي وخويني. نخليكم متشوقين لشنو باش يصير في الكلام من بعد. وقتاش نلقاوها هذه؟ وقتاش نلقاوها؟ هذه ان شاء الله ما نبطاوش باذن الله، مونتاج يتخدم وحاجه تهبط باسم ال socios. ويمكن البارح كلمني شكون على موزايك، يمكن نعطيك كوبلي اخر صغير مازال ما تعدى شيء في موزايك، فهمت؟ كوبلي نتاع deux couplets، اما الكلها كيفاش تتمنتج مع الفيديوهات اللي تهبطوا البارح مع الدنيا الكل مع الكلام اللي سميته والكل. اصبروا علينا شوية باش تهبط حاجة مزيانه. هذا ال cadeau اللي نجم نعطيه من الغربة لل Club Africain، راي تربينا فيها وعشنا فيها وبكينا عليها. وكانك باش تقول المحبة هذه منين جات؟ من الله، من حب الله عبدا ابتلاه. عمرك كتبت اغنيات قبل في الافريقي انت هكا ولا؟ اي، باسم الليدرز، انا من اللي يصير من 2006 2005. مثلا نهم الاغنيات ساهمت فيهم عمر؟ ما نجمش نقول شيء خاطر باسم ال groupe، خاطر mouvement ultra. bon، بعدت انا توا، ما يفرض عليا كو ما نجمش نقول حتى شيء، خاطر باسم الليدرز هذاك ال mouvement ultra يفرض عليك لا تقول حتى شيء. فما حما عمري وشيله تسميت تسميهم خاطر لازم نخرجوا، خاطر كتبوا حكايات المكشخين وكلوبيستيه وسواحليه وصفاقسيه والتونس الجمهورية سمعوا كيما امار، كيما ماني ناسي، كيما فهمت، كيما غنيات كيما يا حياتنا، حاجات هكا لازم تخرج تحت السيطرة من العقلية الالتراس على خاطر حاجة ضربت. اما sinon album يهبط باسم groupe ما تنجمش تحط حتى اسم حتى membre، حتى واحد من اللي في ال staff، تحط اسم ال groupe وكاو. سامحني. ما يسالش خويا، يعطيك الصحة. راهو بدمنا وبقلوبنا ال club نعطيوها، ماهيش مزية والله لا مزية. يعطيك الصحة عمر الفنان عمر الصفاقسي، أكيد كلمات مزيانة برشا من عمر الصفاقسي، واحد من أحباء النادي الافريقي. هكا نوصلوا لنهاية.